السلام عليكم، مرحبا بكم في لابوتيك ديالكم كازازاز. هاد الفيديو هذا ان شاء الله غادي نتكلموا على لي زارتيكل سولدي. عاودنا درنا لكم السولد عاوتاني دي بروموسيون ديال الهبال باثمنه جد مناسبه. للتذكير فقط بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوناش، الحوايج ديالنا كاملين من تركيا، صنع تركي 100%، ماركات عالميه. لأول مرة غادي تشوف الفيديو ما تنساوش الاشتراك والضغط على زر جرس باش يوصلكم كل جديد، وغنخليكم لتحت لينيا في صندوق الوصف باش تدخلوا عندنا الانستغرام والفيسبوك. مرحبا بكم، كل نهار دي بوست جداد باش تشوفوا كل جديد كيوصل. الارتيكل غنبداو به هو هاد الدودون هادي البنات. انا لبستها شخصيا، سخونه بزاف وماشي ديك لي دودون اللي كتحس بهم ثقال، يعني اللي كتحس كتهزها ثقيله ولا كتثقل عليك، خفيفه ولكن راه سخونه. شي فيها هاد الطاي هذا بالنسبه للقبل اللي فيها ممكن كيتحيد، يعني تلبس غير بوحدها. بالنسبه للثمن ديالها كانت ب 490 درهم وكتبقى غير ب 399 درهم. الطاي اللي بقات فيها 36. غندوزو لهاد لو موديل هذا، فيه دو كولور، فيه هاد لا كولور هادي وفيه النوار ديالها. بالنسبه للديتاي اللي فيهم هو انه فيه هاد لي بوش هذا من القدام بربعه، والديتاي الاخر اللي كاين في هاد الدودون هو انه فيهم السميطه ديالهم كيفاش كتجي. بالنسبه للتاي كاينه ل 50 و 52، ولكن ممكن يلبسوها 42 40 44 46، المهم حتى ل 50 52. انا نوريكم دابا النوار ديالها كيفاش دايره. وللتذكير كنديروا خدمه توصيل جميع المدن في المغرب. بالنسبه للدار البيضاء التوصيل بالمجان للطلبيه اللي فوق 300 درهم، وبالنسبه للمدن الاخرى 25 درهم للطلبيه اللي كتفوت 300 درهم. وحاجه اخرى كتوفر عندنا هي انه ممكن تقيسوا، يعني بوسيبيليتي ديسياج. بالنسبه للناس اللي في كازا كيجيب لكم الليفرور، مقاسات ديالكم كتقيسوا كيتسناكم حتى تساليو. لا الكحل ديالها كيفاش كيجي، والثمن ديالهم كانوا ب 550 درهم كيبقاو غير ب 399 درهم، وراهم سخان بزاف بزاف. ندوزو دابا الموديل اخر. كاين هاد لونسومبل هذا القطيفه كيجي زوين بالسروال ديالو. انا نوريكم السروال ديالو كيفاش كيجي. كاين في دو كولور، كاين في هاد الكري هذا وكاين في لو نوار. انا نوريكم بعد السروال كيفاش كيجي ونوريكم لو نوار ديالو كيفاش داير. البونطالون ديالو نوريكم دابا في لو نوار. هذا لو نوار ديالو كيجي بحال هكذا حتى هو بالبونطالون. الثمن ديالهم كانوا ب 590 درهم وكيبقاو غير ب 413 درهم. بالنسبه لي طاي ديالهم النوار باقي فيه 40 و 44، والكري باقي فيه 36 و 42. دوز دابا نشوفوا شي موديل اخر، وندوزو لهاد الموديل هذا اللي هي هاد لا فيست هادي بالفيلور. كاينه في هاد لا كولور هادي الموطارد. لا طاي اللي فيها ال، هادو هو الديتاي ديالها بهاد لي بوش هنايا، وربعه ديال لي بوطون. بالنسبه للبري ديالها كانت ب 490 درهم كتبقى غير ب 199 درهم. دوزو نشوفوا موديل اخر. مونطو هذا اللي كيجي غزال في اللبسه، كيجي كيوت. كاين غير في هاد البلو هذا، بقى غير هاد البلو ديالو. شوفوا كيفاش داير الديتاي ديالو من تحت، كيفاش كيجي لي مونش ديالو كيفاش دايرين على هاد الشكل هذا. طاي هذه هي اللي بقات 36، والثمن ديالو كان كيدير 620 درهم كيبقى غير ب 299 درهم. دابا دوزو نشوفوا موديل اخر. لونسومبل هذا اللي بالكاشمير، لا تونيك والبونطالون ديالها، وباش تشوفوا لا ماتيير ديالو كيفاش هي والديتاي ديالو. فيه هاد السانتور هادي من هنا. بالنسبه للطاي اللي بقاو فيه 38 و 36، فيه لي كولور غري مارون غري فونسي. نشوفوا لي كولور اخرين. لو غري ديالو غري كلير بقات فيه 38. لو مارون هذا حتى هو بالبونطالون ديالو. بالنسبه للمارون ديالو بقات فيه 38 و 36. نقرب نوريكم البونطالون كيفاش كيجي الشكل ديالو. فوالا هذا الكري فونسي ديالو. بالنسبه للكري فونسي بقى فيه 38 و 36. بالنسبه للثمن ديالهم كانوا ب 470 درهم كيبقاو غير ب 299.
دوزو البنات لهاد الموديل هذا لونسومبل اللي بالبول ومع لا جوب ديالها. بول فيه الكول بحال هاد الشكل هذا، فيها 3 كولور، في هاد الغوز هذا والباج. وبالنسبه لي طاي اللي فيهم الاس والام الثمن ديالهم كانوا ب 550 درهم وكيبقاو غير ب 459 درهم. انا نوريكم الكغي والباج ديالهم كيفاش كيجيو. لو غري فوالا، ودابا غنوريكم الباج ديالهم. هذا هو الباج ديالهم، كيجي على هذا الشكل هذا. وبالنسبه للثوب ديال هذا الوقت هذا سخيخن، كيجيو زويونين في اللبسه، وضروري غنخلي لكم دي فوتو كيفاش كيجيو في اللبسه. ندوزو نشوفوا الموديل اخر. كاينين هاد لونسومبل ديال السورفيت كيف ما كتشوفوا طويله بالصوره، كتجي في لبسه غزاله. ضروري غنخلي لكم كل اونسومبل كل موديل غنخلي لكم لتحت كيفاش كيجي في اللبسه ديالو، لانه في اللبسه عاد كيبانوا البيسات. الوغ الديتاي اللي فيه هو هاد الكريتور اللي كاينه هنايا على هاد الشكل هذا. نوريكم تيشيرت ديالو حتى هو راه طويل، فوالا حتى التيشيرت كيجي طويل على هاد الشكل. وفيه هذيك الكريتور هنايا امبريمي، فيها 3 كولور، فيها هاد لو غري هذا، وفيها الفير باستيل والبوردو. الوغ بالنسبه لي طاي لو غري فيها 42 و 38، والفير باستيل باقا فيها 40، وبالنسبه للبوردو باقا فيها 38 و 44. غنوريكم لي كولور اخرين كيفاش كيجيو. هذا البوردو ديالها، ونوريكم دابا الفير باستيل. هذا الفير باستيل ديالها. بالنسبه للثمن كانوا في الاول ب 480 درهم، كيبقاو غير ب 389 درهم. غنبقاو في لو تيم ديال لي سورفيت و سبور. غادي ندوزو نشوفوا واحد السورفيت اخرى في شكل اخر. الموديل هذا في لي سورفيت كاين في هاد لا كولور هادي. بالنسبه لي طاي اللي بقاو فيها 42 40 و 38، والثمن ديالها كان ب 400 درهم، كتبقى غير ب 299 درهم. ان هاد الكابيوش هذا فيه 2 كولور، هاد الغوز بالبيض وفيغ باستيل بالبيض. الوغ هذا لا طاي ديالو ستاندار، غنخلي لكم لتحت لي فوتو كيفاش كيجي ملبوس. بالنسبه للبري كان ب 290 درهم، كيبقى غير ب 199 درهم. انا نوريكم فيغ باستيل ديالو كيفاش جاي، ديتاي اللي كيجي في المونش ديالو على هاد الشكل. فوالا ندوزو نشوفو موديل اخر. هاد لا روب تريكو طويله وسخيخنا ديال هاد الجو هذا، حتى هي اون سولد. فيها هاد زيكزاك هذا، كاين نوار والبيج والغوز. بالنسبه للنوار كاين هاد زيكزاك بالدوري وكاين بالارجونتي. انا نوريكم كل كولور كيفاش كيبان، وضروري لتحت غنخلي لكم لي فوتو كيفاش كتجي ملبوسه. النوار ديالها اللي فيه زيكزاك بالارجونتي، هذا الغوز ديالها فوالا، وهذا الباج ديالها. نقرب لكم باش تشوفوا التيسيو كيفاش داير. فوالا كتجي في اللبسه زوينه بزاف. بور تاي ستاندار يقدروا يلبسوها الاس والام وحتى ال. الوغ بالنسبه للبري ديالها كانت ب 300 درهم، كتبقى غير ب 240 درهم. ندوزو نشوفوا موديل اخر. كاينين هاد لي جيب هادو كيجيو هكذا في لاكوب ديالهم بالفودا. بالنسبه لي كولور اللي فيهم نوار الفير والبريك والباج ديالها، هذا هو الباج ديالها. بالنسبه للباج باقي فيها 38 42 و 48. بالنسبه للنوار باقي فيها 38، والفير فيها 42، وطابا ولا بريك فيها 38 و 40. بالنسبه للبري كانوا ب 260 درهم، كيبقاو غير ب 199 درهم. دابا غنوريكم لي كولور ديالهم كيفاش كيبانوا. هذا لا كولور تاني، هذا النوار ديالها. دابا نشوفوا الفيغ، هذا الفيغ ديالهم. فوالا ندوزو دابا نشوفوا موديل اخر. دابا هاد لا فيست هادي ليوبار، هادي لا كولور ديالها بالجون والنوار. نقرب لكم باش تبان لكم لا كولور مزيان. نخلي لكم اون فوتو كيفاش كتجي ملبوسه ومع لا سانتور ديالها. بالنسبه لهاد الموديل هذا باقي فيه 36 38 و 42. بالنسبه للثمن كانت ب 390 درهم، كتبقى غير ب 199 درهم. ندوزو نشوفوا اللون الاخر اللي فيها، وفيها هاد لا كولور هادي مارون بهاد لا سانتور حتى هي. باقي فيها 38 و 36، هي نفس الثمن من
390 درهم كتبقى غير ب 199 درهم. كاينه في هاد لا كولور هادي وهاد الشكل هذا بالباج ليوبار بالباج ونوار. هادو لي طاي اللي بقاو فيها 36 و 40 و 38. بالنسبه للثمن ديالها حتى هي كانت ب 390 وكتبقى غير ب 199 درهم. بالنسبه للناس اللي غيتسائلوا فين جات لا بوتيك ديالنا، في شارع القدس عين الشق شارع الداخله. غنخلي لكم تحت ضروري لادريس ونيميرو التليفون ولي باج ديالنا فيسبوك وانستغرام وتيك توك، راه كنلوحو فيهم دائما الجديد، اي حاجه دائما الصور، دائما لي بوست، دائما لي فيديو باش توصلوا بكل جديد. كاين هذا لو موديل هذا في هذا لو بونطالون اون فيلور، كاين فيه 3 كولور، كاين الباج، كاين الموطارد والبريك. بالنسبه للباج بقات فيه الاس والموطارد حتى هو وحتى البريك بقات فيهم غير لا طاي اس. بالنسبه للثمن كان 350 درهم كيبقى غير ب 169 درهم. انا نوريكم لي كولور ديالو الاخرين كيفاش كيجيو. هذا البريك ديالو صغير ديال هذا الوقت، هذا الموطارد ديالو فيه لوينات غزالين كيحمقوا. دابا ندوزو نشوفو موديل اخر. كاينين هاد لي بونطالون، هادو لي بونطالون كلاس، لي كولور اللي فيهم النوار والباج والبلو الروز والغري والبوردو. جاو ب اون سانتور، نوريكم لا سانتور ديالهم كيفاش كتجي رقيقه. فوالا ضروري غنوريكم كل لون كيفاش كيبان. ها هي لا كوب ديالو كيفاش كيكون بونطالون ديالو، باج ديالو. نوريكم لي كولور اللي بقاو. روز هذا، فيغ ديالو، هاد البلو وباقي البوردو اولا كيف ما كنقولوا دم الغزال. الوغ بالنسبه للبري كانوا ب 300 درهم كيبقاو غير ب 149 درهم. بالنسبه لي طاي اللي بقاو في الكحل بقى 36 38 و40. الباج بقى فيه 36 38 40 44 و 42 وحتى 52. والبلو بقات فيه 36 52. الغوز بقى فيه 36 38 40 و 44. الكري بقى فيه 36 وهاد الدم الغزال حتى هو بقات فيه 36. ندوزو نشوفو موديل اخر. كاينه هاد لا روب هادي غزاله دو بياس ديال هاد الوقت هذا ديال البرد، فيها دو بياس وها هو الديتاي اللي فيها وهذا. فوالا الوغ كيف ما قلت لكم فيها دو بياس، فيها هاد البياس وفيها لتحت حتى هو. هذه بياس لا بياس التحتانيه ومن الفوق كتجي هذه بحال هكا. فيها دو كولور، فيها هاد لا كولور هذه بلو وفيها النوار. ها هو النوار ديالها. لا طاي ستوندار وكتلبس حتى للطاي كبيره كيف ما كتشوفوا راها وافيه. الثمن كانت ب 430 درهم كتبقى غير ب 387 درهم. هاد لا روب هادي بموسلين فيها 3 كولور، فيها البلو وفيها النوار وفيها الفير مع هذيك لا سانتور. بالنسبه لي طاي بحال البلو بقى فيه 50 و 52 والفير باقي فيه 52 و 54 والنوار باقي فيها 46. نوريكم لي كولور الاخرين كيفاش كيجيو. هذا النوار ديالها بالنسبه للثمن كانت ب 390 درهم كتبقى غير ب 312 درهم. كاين هاد لونسومبل هذا لا جوب بالبول ديالها، الثوب ديالو سخيخن، فيها دو كولور، هاد المارون فيها النوار حتى هو. لا طاي ستوندار كتلبس من الاس حتى للدوبل اكس ال. هذا النوار ديالها. فوالا الوغ بالنسبه للبري كانت ب 470 درهم غتبقى غير ب 399 درهم. ودابا ندوزو نشوفو موديل اخر. لا جوب هادي كاينه بدو كولور اللي هما الباج والبلو، تلبس 36 و 38. الثوب ديالها سخيخن ديال هاد الوقت هذا كيف ما كتشوفوا. بالنسبه للثمن كانت ب 160 درهم كيبقاو غير ب 99 درهم. كاين هاد التريكو هذا تريكو غوب على هاد الشكل هذا هو الديتاي ديالو، بقى غير في المارون.
لا طاي كيلبس الاس والام ويقدر يلبس الال. مانكاد 270 درهم كيبقى غير ب 179 درهم. غنخلي لكم لا فوتو كيفاش كيجي ملبوس. الفيديو الاول سالا ولكن اللي صولد مازال ما سالاوش، خليكم على الفيديو الثاني ان شاء الله في القريب. سلامه.